Hello، اهلا اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، vlog جديد وروتين جديد. نتمنى ان شاء الله فيديو تاع اليوم يعجبكم، ان شاء الله يلقاكم في احسن احوال، ما ناقصكم حتى خير، مجبولين مع احبابكم مرتاحين. Donc بنات حبيباتي، مرحبا بكم. اللي اول مرة تشوف قناتي ما تنسايش تضغطي على زر الاشتراك، ومرحبا بكم بنات كامل. خلوا لي like باش تدعموا قناتي وتشجعوني هكذا المزيد ان شاء الله. جايين بزاف فيديوهات زينين، روتينات وفلوقات راح يعجبوكم اكيد. كما على بالكم بنات، اخر فيديو كنت نزلته كان على vlog الولادة، اللي ما شافتوش رجع القناة وشوفيه، vlog الحمل والولاده. شكرا على كامل اللي خليتوا لي تعليقات زينين، كامل مسوني تعليقاتكم، فرحت بهم كامل. ربي يخليكم ليا ان شاء الله يا ربي، ويعطيكم ما تمنيتوا لي واحسن من ما تمنيتوا لي يا ربي. Donc اليوم جيتكم بنات، اليوم راه اليوم وفيت الربعين، اليوم وفيت الربعين. الحمد لله يا ربي، عقوبة الكامل اللي مازالوا ما سلكوش على خير، ان شاء الله تسلكوا على خير وتفوت لكم من احسن التجارب يا ربي، وتفرحوا بواش رزقكم ربي. عطاتكم على بالكم كي كنت انا في الولادة، بعد ما ولدت بنتي بيومين ماما راحت للعمرة، راحت دارت عمره هي واختي وخويا. Donc راح نشارككم في هذا الفيديو لقطات من العمرة، لقطات من فاس، فيه بزاف حوايج ما تراطوش. راح نشارككم ثاني واش جابت لي ماما كادوات هي واختي من السعودية، ويقولوا لي واش رايكم في التعليقات. دوك نخليكم مع الفيديو بنات، وما تنساوش تخلوا like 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 يا البنات، يدعمني ويدعم قناتي. وماذا بيا اذا تحبوني تشاركوا قناتي مع احبابكم وصحابكم ولا في les groupes تاع الفيسبوك، مهم مع كاع من تحبوا، باش هكذا تكبر قناتي ونزيد انا نتشجع ونتشجع ونعطل نكثر لكم في فيديوهات. وما تنساوش تاني تخلوا لي بنات في التعليقات واش تحبوني ندير لكم فيديوهات هكذا في القناة، واش تحبوني نصور لكم. ونرجعوا كامل للبداية. كيما ولدت على بالكم ولدت وحدي، 3 ايام الاولى قعدت معايا خالتي ومن بعد كملت وحدي. بنات راها آيلة عندي، اذا سمعتوها معليش تسلم عليكم برك. وقلت لكم بعد كملت وحدي، كما على بالكم بنتي الكبيرة تقرا، يسر ثاني صغيرة، الطياب، الدار، راكم عارفين bébé صغير وانا césarienne، ما نحكي لكمش ما شكيت لكمش. مهم courage، ومادام درت انا تقدر ديرها اي وحده. هنا بنات كنت شاركتكم، درت شوربة فريك ب les boulettes تاع دجاج. هذاك الفريك راه اخضر فقط، بالاضاءة كان باين لكم هكذا. المهم كنت نطيب انا عشايا، نطيب غدايا، ولازم الغداء مع 12 يكون حاضر بها بنتي تقرا. لو كان جات مش تقرا normal، على بالكم يصبحوا وين ما غديتها نغديها، بصح مع القراية لازم بالوقت ونظام. المهم فاتوا ايامات وما صرا والو، عادي تقدر اي وحده تنفس وحدها. انا صراحة كنت قبل في كروشي اللي قبل كنت نحب ننفس وحدي، ولكن ماما ما تخلينيش. هذه المرة شاءت الاقدار وما بايدي ما بايدها نفست وحدي. وهنا يا بنات بعد ما فاتوا نهارات وريحت الحمد لله، وكانت ماما قريب تجي، كتوصاتني على مواعين باش نشريهم لها. هكذا كما على بالكم العمرة يجونا ضياف، ومنا كانت تحضيرات، كانت مرت خويا في الدار توجد، وانايا كانوا كيما هادو صوالح نقدر انا نديرهم، يعني على بالكم césarienne، وكان لسه انا ماما كي جات من العمرة كان عندي 16 يوم، يعني ما نقدرش ندير حوايج بزاف، فهمتوا؟ قال لي طقت عليها نديرها. قلت لكم هنا كانت موصيتني على حوايج، رحت نشري لها فيهم مواعن. هيا قلت نصور لكم البنات، على بالي كامل نحبوا نشوفوا المواعن. وهنا كانت نهار قدام لا تجي ماما ولا صبحت لي تجي ماما، لا لا استغفر الله يا ربي، نهار الصباح وفي الليل جات ماما. كنت في دارنا هذه وكانوا جاو، جابوا لماما القواطو كامل la famille. تخيلوا بنات، ماما كوموندات نوع واحد خدماتو، والاخرين كامل جاونا من عند la famille كيما هادو. هذاك الموديل والله ما على بالي الموديل اللي كومونداتو ماما وينه. مهم. كانت كوموندات نوع واحد parce que على بالها باللي كامل يجيبوا لها la famille. احنا هكذا دايرين في حوايج كيما هذه، يعني يهنوكم من بعض الحوايج. هذا الكاطو حبي، فكنت كل ما تجي وحده تجيب الكاطو نصورو، وزعما هذول شكون اللي جابوا الكاطو، مثلا القراب، خالاتي مثلا، عماتي، فهمتوا. المهم حبيت نصور لكم من الكواطو اللي جاونا في العمرة هذه، كيما بقلاوه، اللي قبيل شفتوهم كان مخبز، sablé chocolat، sablé القديم، صابلي جديد، بوسولات مسو. مهم كثر خير الاحباب وكثر خير كل من جات وفرحت مع ماما وبركت لها وحمدت لها سلامه. مهم ما كما يقول لك في وقت الصح تعرف حبيبك القريب وتعرف البعيد وتعرف اللي يوقف معاك. المهم حنا في كيما هذو المواقف صح يبانوا لك شكون الناس اللي توقف معاك، شكون اللي تفرح لك من قلبها، شكون، فهمتوا. شوفوا لي حبيت ما normalement ما راطيت حتى حاجة، زعما الكواطو صورت لكم هكذا باش تدو ثاني افكار البنات اللي عندهم ماماها زوجها في العمرة، وحده حبيبتك وتحبي تخدمي شنو كاطو وتعاونيها. المهم حبيت نصور لكم les modèles وتشوفوا، كاين هذيك اللي كانت فيها الكعبة، كاين هذيك اللي كانت الاولى فيه السبحة مخبز، وهذا هذا نوع واحد اخر صابلي فيه من الفوق هذيك عمره، ومهم بزاف حوايج كاين واش ديري. المهم جاو بزاف la famille، شفت كامل الاحباب، عقبنا نهارات يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وهذه كيما نقولوا ماما جات في الليل، لحقت هنا العشاء، كانت عمتي قالت لنا ما ديروش العشاء انا نجيب لكم العشاء. طبعا حنا درنا وهي جابت كثر خيرها. كيما تشوفوا كازوز شلايض. راني نصور، راني دوكا ندير في المونتاج ونتفكر معكم parce que نسيت، فاتو نهارات كيما قلت لكم في بداية الفيديو راني وفيت 40، وهذون قلت لكم كان عندي 15 يوم ملي درت العملية وزيتت. المهم كنت مازال جديدة، مازال ما نحيتش الخيط، لا ايه نحيت الخيطة، ايه كنت نحيت الخيط والله غير نسيت. مهم هذا يا عشاء جابتو عمتي، جابت لنا كل خير كثر خيرها يا ربي. هذا العشاء زعما الماما وهذوك la famille القراب اللي كانوا جاو الليلة الاولى، لانه كيما قلت لكم ماما جات في الليل. مهم كانت جابت لنا شوربة تهبل، جابت لنا زوج كيكوطات شوربة، جابت لنا هذيك الكيكوطه فيها les boulettes تاع الدجاج بالزيتون من تحت ب la sauce، وجابت شلايض فريت وحده. مهم كثر خيرها. نسيت يا البنات ما صورت لكمش الغدوه، الغدا تاعنا حنا. مهم درنا طعام باللحم، راكم على بالكم ناس الجلفه واش يديروا، منا ومنا قولوا لي واش ديروا. حنا درنا يعني ذبحنا ودرنا طعام باللحم، وهذيك كانت سنيوه تاع كاطو صورتها هكذا لانه كيما قلت لكم كنت نافس ومش قادرة، و la famille كما عارفين فوضى وما قدرتش كامل نصور والله. وهذه بعد نهارات وقيلة نهارين ولا ثلاثة، مهم ماما حبت تفتح الكادوات وتمد لبعضهم اللي كانوا مازال ما راحوش لديارهم، تمد لهم les cadeaux تاوعهم، واللي راحوا لديارهم تبعث لهم، لانه نهارين الاولين 3 ايام الاولين ما قدرتش تفتح وكان الغاشي وفوضى، يعني ما فتحتش كامل الفاليزات حتى من بعد كي خف الغاشي باش تفتح. المهم جابت كامل الاحباب اللي قراب لينا واللي جاونا كامل تفكرتهم، وحاجه باينة يعني بالشي اللي تقدر عليه. هي ثانية إن شاء الله ربي تكون عمرها مقبولة ليها هي وخويا واختي. قولوا لي توما est-ce que ثاني اللي يروح للعمرة ولا للحج يحصل ويعود يجيب les cadeaux، و surtout هذاك اللي عندو la famille بزاف كيما حنا عندنا بزاف la famille الله يبارك. ماما والله حصلت، هي جابت قد ما جابت ما حبوش يخلصوا la famille. الله يبارك ربي يحفظهم. وما جاياش واحد يجيك ويوقف عندك وما تقدرش تمديلو زعما souvenir ولا ما تقوليلوش تفكرتك وتمديلو. المهم بنات راني نطيت لكم هنايا، راني كنت رجعت وتفرقنا وقضات هذيك العمرة ورجعت انا لداري، ما نقدرش نطول في دارنا حتى وجات ماما بما انه بنتي تقرا. وهنا كنت شاركتكم العشاء، ودوكا بعد هذا العشاء صورت لكم les cadeaux تاوعي انا اللي جبتهم لي ماما واختي. دوك نوريكم. هنا كنت درت ثاني les boulettes تاع الدجاج، قليتهم، درت لهم البصل les épices، كنت راح ندير روز البصل les épices وقليتهم حمرتهم. وهنايا كنت درت بصله مسكرفجه مع زيت وفلفل كحل كزبر وكركم، والله نسيت مع ملعقة طماطم مصبرة، ولحت هذاك القرن تاع الفلفل. المهم les épices اللي طيبي بيهم، انايا نطيب دائما بالكزبر والفلفل الكحل، هذون زوج، ونزيد في المرقه الحمراء نزيد راس الحانوت. هنايا كنت درت البطاطا مع طماطيش وكما شفتوا قليتها، ومن بعد كي تقلاو مرقت ولحت هذاك الدجاج. تقدري ديري خضر اللي تحبيهم. وهنا كان طاب الروز، لحت عليه morceau تاع زبدة وغلقتها كيما هاك باش تذوب في هذاك الروز، طاب على حبه. وهنا بعد ما طابت la sauce تاعي خثرتها parce que انا نحبها كيما هاك. وهنايا هذا كان واجد عشانا، جا بزاف بنين. نمد لكم، نحب نفوت لكم افكار في الفيديوهات تاوعي تاع غدا ولا عشاء باش تجربوهم حتى نتوما، لانه انا ثاني نشتي ندي افكار. وهنا جينا للكادوات، نفتح فيهم نوري فيهم راجلي ونوريهم فيكم نتوما، هو راجلي كان يصور فيا. هذه هي البنات كانت جابت، كثر خيرها حبيبتي وربي يحفظها لي هي واختي وخويا ويكثر خيرهم ان شاء الله. مهم فرحتني ربي يفرحها. جابت الجنة، هذه جابت الجنة، هذه ملاية الجنة، جابت واحدة الجنة وواحدة لبنت خويا، بنت خويا ايه قلت لكم parce que جنة وبنت خويا نتاجات، جابت لهم نفسها كيف كيف. المهم هذه ملاية جابتها قلت لكم الجنة بنتي، شوفوا عجبتني بزاف، دسيتها لها، قلت حتى يجي الصيف نلبسها لها parce que قد ما نمدها لي وليكو راكم على بالكم ما عندهاش البرد دوكا اصلا ما كاش كيفاش تلبسها. عجبتني بزاف الملايه. وهذه اليسر قالت لي ماما جيت راح نجيب لها ملايه كما تاع خوتها، ومن بعدها دبرت عليها اختي قالت لها شري لها هذه خير. وهذه ملايتي انا، شوفوا شحال simple و classe، نقدر نلبسها في مناسبات كما نقدر نلبسها في الخرجات اليومية في سهرات رمضان. عجبتني بزاف وجاتني تهبلكم بعد تشوفوني بيها لابستها. وهذه قندوره جبتها لراجلي بزاف هايلة وجاتو تهبل سوا سوا. كاين اللي جابت لهم قنادر وما جاوهمش قد قد، يعني اغلب اللي جابتهم كانت هكذا à peu près برك، اللي قاستها قاستها واللي ما قاستهاش يلقى حل. وهنا كنت نصور لكم يا البنات ونوريكم في les cadeaux. ومن بعد كنت قاع كيما جيت من العمرة قاع عقبت هذوك 3 ايام ولا 4 ايام. المهم كنت نصور لكم هنايا جنة كانت رقدت ويسر قاعدة معانا، وحشاكم طاحت ترد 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 ومرضت لي مرضى اللي يشوفكم. ما كنت تشوفوا هنا اني بدلت فراش بعد ما لهيت بنتي وريحت شوية، جيت نكمل لكم في الفيديو. هذه هي قندورة راجلي، قلت لكم دائما كي نخرجها نجيبها معايا مريضه، لانه ما عرفتش في اللمات والفوضى، surtout في اللمات والفوضى كي تخرج خرجه عادية normal. المهم نرجع للفيديو. ايه هذو كانوا صلايات جابتهم اميره اختي لبناتي، شوفوا يهبلوا يهبلوا ويقعدوا لهم ذرية ذراري. كانت قالت لي لقيت يكتبوا في الاسامي في الصلايه، شوفوا كتبت الجنة، درت واحدة الجنة واحدة اليسر واحدة الايله. شوفوا يهبلوا كي يكبروا، دسيتهم لهم ما حبيتش نعطيهم لهم، قلت حتى يكبروا نجبدهم ونخليهم يصلوا فيهم، لانهم دركا جنة دايرة فيا حاله ما معطيني نصلي في صلايتي، ما عجبوني بزاف. وهذو كانت هذيك الريحة والساعة والسبحه الكحله تاع راجلي، وهذيك البارفان تاعي انا، والمسبحه البيضاء ليا انا، هذون جابهم لي خويا. وهذو يا البنات بخاره وبخور ريحته تهبل، كانت جابتهم لي اميره ليا انا، ربي يحفظها لي ان شاء الله. اسمي هكذا ساره بالخط العربي. كانت قالت لي تقدري ديري اسامي اللي تحبوهم. مهم حبيت نقول ماما واختي وخويا ربي يحفظكم ليا، ربي يحفظكم كامل نتوما معزة عليكم. فرحت بزاف بزاف بهذو الحوايج اللي جابوهم لي، ربي يحفظهم لي. استناوني بنات في الفيديو الجاي. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. اذا لحقتوا حتى هنايا خلوا لي like و commentaire زين من قلبكم، واستناوني في الفيديو الجاي. مع السلامة.